واش عارف علاش هاد الفاكهه تسمات بالسويله؟ خويا عبدو، واش عندك شي معلومه صحيحه؟ يلا طلق لنا الفرجه صح. انواع ديال البطيخ كاينين بزاف، ولكن حنا في المغرب كنعرفوا غير هاد ثلاثه ديال الانواع. البطيخ الصفر وهذا هو الشكل الداخلي ديالو، الدلاح او الدلاع كما كيقولوا بعض المناطق. الشكل الخارجي ديالو خضر ولكن من الداخل احمر. السويله يا اما كتكون دائريه يا اما كتكون بحال البطيخ، ولكن الشكل الخارجي ديالها كيكون حرش، من الداخل كتكون رطبه، واللون ديالها كيكون مختلف على البطيخ. ملي كنت كنخرج للسوق انني نشريه ولا كناكلها في الدار ديما كنسول علاش هي تسمات بالسويله. بغيتكم من رسالة الفيديو ديروا جيم وتبارطاجيو، وما تنساوش انكم تكتبوا في التعليقات علاش تسمات بالسويله قبل ما نساليو هذا الفيديو باش نشوفوا شكون اللي قدر انه يجاوب الجواب الصحيح. تسمات بالسويله على اسم المنطقه ديال السويله اللي كاينه في جهه مراكش، حيث كانت هي المصدر الوحيد لهذه الفاكهه. كانت هذه الفاكهه كتكون غير في ذاك المنطقه ديال السويله، وكانت غير كتوصل لك ري ديال فاس ولا كازا ولا اي مدينه في المغرب كنتي كتسمع البراحه راه سويله صحاب البطيخ سويله زيد هنا زيد انا جال حلوه وطريه. وضروري كيدخلوا البطيخ مع السويله باش كيفرقوا ما بين البطيخ العادي والسويله. مع مرور الوقت والسنوات بدات كتحيد داك البطيخ السويله وبدات كتقال غير السويله حتى ولات معروفه هذيك الفاكهه بالسميه ديال السويله. الا كنتي ما عارفش هذه المعلومه كنتمنى انك تبارطاجي معنا هذا الفيديو باش تعمل الفائده، وما تنساوش انكم ديروا جيم وتكتبوا لنا التعليقات واش كنتوا عارفينها ولا لا.